السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مع حضراتكم دكتورة آية الغاضي. النهاردة هنتكلم عن بايفوتراسين سبراي، وده واحد من أشهر المضادات الحيوية الموضعية في الصيدلية، وده بخاخ بيستخدم للجروح البسيطة والحروق السطحية. هو عبارة عن سبراي زي ما حضراتكم شايفين اهو المنتج أول لما فتحناه. ده عبارة عن سبراي بيترش على المنطقة المصابة سواء جروح بسيطة أو حروق سطحية. ده عبارة عن سبراي، والسبراي ده تركيبته بتجمع بين مادتين. أول حاجة مادة البيستراسين ومادة النيومايسين، الاتنين دول مع بعض بيشتغلوا كمضاد حيوي واسع المدى ضد أنواع كتير من البكتيريا اللي ممكن تسبب عدوى في الجلد. تمام. طيب دواعي الاستخدام، امتى ممكن نستخدم المنتج ده وامتى يفيدنا؟ في حالة الجروح الصغيرة، في حالة الخدوش، في حالة الحروق السطحية، في حالة التهابات الجلد البسيطة، في حالة الوقاية بعد إزالة الشعر أو جلسات الليزر، الوقاية من أي عدوى بكتيريا ممكن تحصل. 5 برضو ممكن الدمامل أو التهابات حول العين، التهابات حول الأيدي والأظافر عفوا. هو مش بديل للتطهير العميق ومش بينفع للجروح الكبيرة أو الغائرة. تمام. طيب لكن الجروح السطحية بس، الكبيرة والغائرة لا. طريقة الاستخدام طبعا سهلة. بتغسل المنطقة المصابة كويس بالمية والصابون، بتجففيها بلطف، ممكن ترج العبوة كويس، لازم طبعا ترج قبل الاستخدام كويس، وترش كمية مناسبة من السبراي بتغطي المكان كله. الكمية تكون بتغطي المكان كله الكمية اللي اترشت. تمام. بيتكرر الاستخدام عادة من 3 ل 4 مرات في اليوم أو حسب تعليمات الطبيب أو الصيدلي. ممكن يتغطى بضمادة معقمة أو ممكن يتساب مكشوف حسب الحالة. يعني بننظف المكان أو المنطقة المصابة وبعدين بنرش وبعدين بنغطي المنطقة، أو لو لزم الأمر بتساب مكشوفة مفيش مشكلة حسب ما رؤية الطبيب أو الصيدلي. تمام. طيب بالنسبة للاستخدام بالنسبة للكبار والأطفال، هو ممكن بيستخدم للأطفال وممكن يستخدم برضو للكبار، لكن الأطفال يا جماعة لازم يكون تحت إشراف الطبيب أو الصيدلي. ما ينفعش الطفل ما ينفعش برضو المادة دي أو النوع ده من المنتج يترش على العين أو الأنف أو الفم. آمن للأطفال تحت إشراف الطبيب الأول. بالنسبة للتخزين، التخزين بيتخزن في درجة حرارة الغرفة، بعيد عن الشمس المباشرة وبعيد عن متناول الأطفال. طيب مدة العلاج بالمنتج ده وإمتى نروح للدكتور؟ المدة بتاعته من 3 ل 5 أيام. لو الجرح ما تحسنش أو ظهرت أعراض جديدة زي مثلا صديد أو حرارة عالية، لازم تراجع دكتور فورا. لو ما نفعش دكتور فورا، علشان بيكون السبب بيكون ممكن طبعا نشوف لازم ايه السبب، ممكن يكون مشكلة أكبر. يعني البايفوتراسين سبراي ده بيكون حل عملي وسريع للوقاية من العدوى الجلدية البسيطة، بس دايما نفتكر ان هو مساعد مش بديل عن استشارة الطبيب في الحالات الكبيرة او الجروح الكبيرة. ممكن في الخدوش الصغيرة او الوقاية مثلا من العدوى البكتيرية بحاجات معينة زي ازالة الشعر او عند استخدام الليزر. اللهم اجعل هذا العلم صدقة جارية عنا ان شاء الله. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش اللايك والشير عشان الكل يستفاد. ولو في اي اسئلة ممكن تسيبها لي في التعليقات، واستنوني كل يوم في معلومة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.